ملخص كتاب الطريق الفعال لإدارة الوقت والنفس والمال، تأليف ميريل دوغلاس ودونا دوغلاس، بصوت مارلين شكيب. يشتكي الكثير من الناس من ضيق الوقت، إذ إنهم يعانون من الإحباط في كل يوم لا ينجزون فيه المهام المطلوبة منهم لتحقيق أهدافهم. لكن الحقيقة أن ساعات اليوم كافية لإنجاز تلك المهام، لكنها تحتاج إدارة صحيحة وتوظيفا جيدا للأولويات. فكيف تدير وقتك بالطريقة الفعالة لتحقق نجاحا مهنيا وشخصيا وماليا؟ هذا ما سنكتشفه سويا. الفصل الأول: إدارة الوقت تتضمن تحديد الأهداف والأولويات والمهام. يعاني الكثير من الناس من مشكلة في إدارة وقتهم، وعلى الأغلب أنت منهم، بما أنك اخترت قراءة هذا الملخص. فترى يومك ينتهي دون أن تنجز جميع المهام المطلوبة منك. وللتغلب على هذه الدائرة المفرغة يجب التفريق بين المهام الضرورية وغير الضرورية، ويكون ذلك بعمل قائمة من عمودين. يحتوي العمود الأول على المهام الضرورية والأسباب التي تجعلها ضرورية، في حين يحتوي العمود الثاني على المهام غير الضرورية. يجب عليك أيضا أن تحدد أهدافك، واحرص على تصنيفها لأهداف طويلة المدى وأهداف قصيرة المدى. شرط أن تكون هذه الأهداف متصلة مع بعضها البعض حتى تضمن أفضل استثمار للوقت. يجب أن تكون هذه الأهداف دقيقة وقابلة للقياس، وواقعية ومحددة بوقت محدد. مثال: أريد زيادة مبيعاتي بنسبة 10% خلال 6 أشهر، بحيث يكون الموعد النهائي هو الأول من شهر ديسمبر القادم. من الأمور المهمة في إدارة الوقت واستثماره بالشكل الصحيح هو عملية تحديد الأولويات، ويمكنك ذلك عندما تتعرف على مصفوفة الأنشطة التي تمارسها يومياً. إذ تنقسم هذه المصفوفة إلى 4 أقسام. القسم الأول تكون فيه الأمور الهامة والعاجلة، وتتمثل بالأزمات والمشاكل. القسم الثاني يكون فيه الأمور المهمة وغير العاجلة، مثل الفرص والأعمال ذات العائد الكبير. والقسم الثالث يحتوي على الأمور العاجلة غير المهمة، مثل الأعمال الروتينية. أما القسم الرابع فيحتوي على الأمور غير العاجلة وغير المهمة، مثل الأحاديث الجانبية. يجب عليك جعل الأمور المهمة غير العاجلة أولى أولوياتك، لأن نتائجها تكون طويلة المدى. والآن فلنكتشف ما هي أهم الخطوات التي تحتاجها لتحقيق أهدافك المتنوعة. الفصل الثاني: عملية تحليل الوقت ومن ثم تخطيطه تضمن إنجاز مهامك كافة. حتى تستغل وقتك أفضل استغلال يجب عليك أن تتعلم ما يسمى بعملية تحليل الوقت، وذلك بأن تقوم بتسجيل جميع الأمور التي تقوم بها مهما بدت لك أنها أمور غير مهمة، كالمقاطعات التي تتعرض لها أثناء تأدية عمل ما، مثل المكالمات الهاتفية. ثم تبدأ بتحليل الوقت الذي تستغرقه بعمل كل مهمة، ومدى تأثيرها على تحقيق أهدافك. وهل تأخذ هذه المهمة الوقت المطلوب أو أنها تستغرق وقتا أكثر من اللازم؟ إن طريقة تحليل الوقت سوف تساعدك على معرفة أين تذهب كل دقيقة من وقتك، وسوف تستطيع تقسيمه إلى مهام كبيرة الأهمية ومتوسطة الأهمية ومنخفضة الأهمية. يهمل الكثير من الناس عملية التخطيط بحجة أنهم لا يملكون المزيد من الوقت له، علما أن التخطيط السليم هو ما يوفر الوقت. لكن يجب عندما نقوم بعملية التخطيط أن نتبع منهجية تساعد على التخطيط للوقت والعمل معا، بحيث تحتوي على 6 عناصر رئيسة تتمثل بمجموعة من الأسئلة التي تساعدك على وضوح أهدافك، وهي: أولاً النتائج، وهنا تسأل نفسك ما هي أهدافي؟ ثانياً الأنشطة، ما هي الأنشطة التي يجب علي القيام بها لتحقيق أهدافي؟ ثالثاً الأولويات، ما هي أولوياتي؟ رابعاً تقدير الوقت، ما الوقت الذي يتطلب كل نشاط لإنجازه؟ خامساً الأنشطة الزمنية، متى سأقوم بعمل هذه الأنشطة؟ وسادساً المرونة، ما مدى المرونة التي سأسمح بها لهذه الأنشطة؟ من خلال التخطيط نحدد المهام التي نريد القيام بها، أما جدولة الأنشطة فتحدد المدة الزمنية المطلوبة لهذه المهام. وحتى تستطيع جدولة المهام بالطريقة الصحيحة يجب أن تنمي لديك مهارة تقدير الوقت المطلوب لكل مهمة. فعلى سبيل المثال، إذا قمت بتحديد دراسة اللغة الإنجليزية في خطتك اليومية، يجب عليك أن تضع وقت بدء المهمة والوقت المقدر الذي تعتقد أنك ستنهيها به، واحرص على أن تكون مرناً في وضع الوقت المقدر.
بمعنى أن تضيف وقتا إضافيا في حال حدثت بعض الأحداث المفاجئة أو المقاطعات أثناء دراستك. ولكن هل يمكن الاستفادة من الوقت أثناء رحلات العمل؟ اقتباس: إذا فشلت في التخطيط فأنت تخطط للفشل. الفصل الثالث: استثمار وقت رحلات العمل من الطرق الفعالة في إدارة الوقت. يسرق السفر في مهمة عمل من وقتنا الكثير، لكن مع ذلك بإمكانك الاستفادة من وقت السفر في إنجاز بعض المهام، خاصة إذا كان السفر يعد روتينا اعتياديا في عملك. فيجب عليك أولا أن تسأل نفسك عن مدى أهمية هذه الرحلة بالنسبة لعملك. ثانيا، إذا كنت أنت من يجب عليه أن يسافر فتأكد من التخطيط الجيد للرحلة حتى تتفادى أي حدث قد يأخذ من وقتك الكثير. ثالثا، استخدم وسيلة السفر الأقل جهدا ومضيعة للوقت. فالسفر في السيارة يعد أفضل من السفر في الطائرة التي تحتاج حجوزات ووصولا إلى المطار وجلوسا في قاعات انتظار. ولكن إن كان لابد لك أن تسافر في الطائرة، يمكنك استغلال الوقت وأنت على متنها في القيام بمهمات سهلة، مثل قراءة التقارير والرد على البريد. رابعاً، احرص على حمل أقل ما يمكن من الأمتعة حتى لا تربكك وتقضي الوقت الطويل في تنظيمها، وتأكد من أخذ الأساسيات فقط. خامساً، تجنب الفتور الذي يحدث للكثير من المسافرين أثناء عودتهم من السفر، وذلك بأن تجهز نفسك جسدياً وذهنياً لعودتك إلى روتين العمل من خلال بدء العمل مبكراً عن مواعيد العمل الرسمية أو متأخراً عنها ببضع ساعات. سنتطرق في الفصل القادم إلى كيفية تجنب التسويف وهدر الوقت. الفصل الرابع: المماطلة أو التسويف في إنجاز المهام يهدران الوقت. التسويف يعني أن تقوم بأنشطة ذات أهمية أقل بدل القيام بالأنشطة ذات الأهمية القصوى. ويتمثل التسويف بثلاثة أمور رئيسة، وهي تسويف الأمور الصعبة، وتسويف الأمور غير المحببة، وتسويف الأمور التي تتطلب قرارات صعبة. ويقف تسويف هذه الأمور حاجزاً بينك وبين النجاح، لكن يمكنك حل مشكلة التسويف من خلال التعامل مع كل واحدة من هذه الأمور على حدة. فمثلاً، حتى تتغلب على مشكلة تسويف الأمور غير المحببة، عليك أن تبدأ بها أولاً، وأن تفكر بحجم الخسائر التي ستحدث إن لم تنجزها. بالنسبة للمهام الصعبة، فيمكنك التوقف عن تسويفها من خلال تقسيمها إلى أجزاء صغيرة. أما إن كنت تقوم بتسويف اتخاذ القرارات خوفاً من أن تكتشف لاحقاً أنك كنت مخطئاً في ذلك، فيجب عليك أن تتخلى عن المثالية، وأن تؤمن أن كل شيء يحتمل الصواب والخطأ. كل ما عليك عمله هو أن تسترخي وتجمع المعلومات اللازمة في الوقت المتاح لك، ومن ثم اتخذ القرار وامضي في طريقك. إن التسويف عادة يمكنك التخلص منها بالتأكيد، لكن عليك أن تتخذ إجراءات تمنع حدوثها. يمكنك أيضاً التعامل مع الضغط النفسي وتحقيق التوازن في حياتك، والخطوات المذكورة تالياً لتحقيق ذلك سهلة وفي متناول اليد. اقتباس: توجد قاعدتان لتحقيق أي شيء. القاعدة الأولى تتمثل في البدء، والثانية في الاستمرار. الفصل الخامس: يجب تفريغ الضغط النفسي لكي يتوفر الدافع لإدارة الوقت. يؤثر الضغط النفسي على طريقة إدارة وقتنا، ويختلف التعامل معه من شخص لآخر. فهناك من يرتفع أداؤه مع الضغط النفسي، وهناك من ينخفض. ومن المهم أن تعرف من أي نوعية أنت حتى تعرف متى ترتفع إنتاجيتك في العمل. وفيما يأتي بعض الإجراءات التي يمكنك اتخاذها لتقليل الضغط النفسي. أولاً، أخذ قسط من الراحة. ثانياً، اتباع نظام غذائي صحي. ثالثاً، ممارسة التدريبات الرياضية. رابعاً، التعامل بإيجابية مع المواقف. خامساً، الاستماع إلى موسيقى تبعث على الاسترخاء. سادساً، الحديث مع الآخرين، إذ إنه يخفف من شعورك بالتوتر. سابعاً، ممارسة تدريبات الاسترخاء، كأن تقوم بشد عضلاتك ثم إرخائها مرة واحدة. من أكبر مسببات الضغط النفسي هو التغيير، سواء أكان هذا التغيير إيجابياً أم سلبياً. وحتى تستطيع التعامل مع التغيير والتقليل من الضغط النفسي المصاحب له، يمكنك اتباع الخطوات الآتية. أولاً، اسأل نفسك ما الشيء الذي تخاف منه، ثم تقبل مخاوفك وحللها للتخلص منها. ثانياً، لا تشعر بالذنب لرد فعلك تجاه التغيير، فردة فعلك طبيعية. ثالثاً، اصبر على نفسك ولا تتخذ قرارات متسرعة.
رابعاً، فكر في الأمور التي واجهتك في الماضي وكيف نجحت في اجتيازها. خامساً، تذكر أنه رغم التغيير الذي يحصل حولك هناك الكثير من الأشياء التي لم تتغير. سادساً، احصل على الدعم من الآخرين خلال رحلة التغيير. سابعاً، لا تستسلم. الآن لم يبقى سوى خطوة واحدة لتكون قد تعلمت فن إدارة الوقت. فما هي؟ الفصل السادس، يضمن اكتساب عادات إيجابية جديدة تحقيق التوازن في الحياة. حتى تستطيع تغيير سلوكك واكتساب عادة جديدة يجب أن تحقق الشروط الآتية. أولاً، أن يكون لديك رغبة داخلية في التغيير. ثانياً، قم بتحديد الأشياء التي تريد تغييرها مثل تصرفاتك وسلوكياتك وأسبابها. ثالثاً، ضع خطة جيدة ومدروسة للأنشطة التي تريد عملها والهدف الذي تريد تحقيقه. رابعاً، تخيل نتائج التغيير. خامساً، ابدأ بعمل التغيير وابدأ بكل ما هو متاح لك لاكتساب عادة جديدة مهما كانت بسيطة. سادساً، شارك الآخرين لتحقيق التغيير واطلب التشجيع والدعم منهم. أما سابعاً، قم بقياس مدى تقدمك واشعر بالرضا مهما حققت من نتائج. من خلال التطبيق الصحيح لأساليب إدارة الوقت سوف تحقق توازناً في حياتك المهنية وحياتك الشخصية، وسوف توفر الكثير من الوقت والجهد وتركز على بناء المستقبل الذي تريد. فلا فائدة من التفكير في أخطاء الماضي وإهدار الوقت بالندم عليه. كل ما عليك هو أن تتعلم من أخطائك، فبعض الأخطاء لا يمكن إصلاحها، مثل رغبتك في اللعب مع أطفالك بعد أن كبروا، لكن يمكنك معالجة بعضها الآخر، كأن تعيد الدراسة في الجامعة بعد أن تركتها وندمت على ذلك. وفي كلتا الحالتين اجعل أخطاء الماضي عبراً ودروساً تستفيد منها في حاضرك ومستقبلك. فقرة بارزة من الكتاب: اقطع على نفسك عهداً بتحقيق النجاح. ابدأ من الموضع الذي توجد فيه الآن. توقف عن التفكير في المستقبل وابدأ التغيير في الوقت الحالي. وإذا لم يتوفر لديك الكثير من الوقت، ابدأ بالوقت المتاح لديك مهما كان ضئيلاً. الخاتمة: تستطيع الآن إدارة وقتك بطريقة فعالة من خلال تحديد الأهداف والأولويات والتفريق بين المهام الضرورية وغير الضرورية. ويمكنك الآن استثمار وقتك بشكل فعال في العمل والسفر. كما تعلمت كيفية تجنب التسويف وتقليل الضغط النفسي والتعامل مع التغيير بالطريقة الصحيحة لاكتساب دافع يساعدك على إدارة الوقت. أصبحت كذلك قادراً من خلال إدارة الوقت وتنظيمه على تحقيق التوازن في حياتك الشخصية والمهنية واكتساب عادات جديدة تضمن لك النجاح.